السلام عليكم حبابي و j'espère راكم bien ان شاء الله. يجوني بزاف les questions، mais كاينه هاد la question اللي خيرت ندير عليها une vidéo خاوتي، خاطش علاش؟ باش تفهموا direct une fois pour toutes ونكونوا d'accord خاوتي. كاين ناس يقول لي يا ودي راني باغي ندفع، راني باغي نروح لديك البلاد وباغي نروح لديك البلاد وباغي نروح لديك البلاد. انت ما تدفعش في البلاد اللي راك باغيها انت تدفع في البلاد اللي راهي فيها شوية les chances، نسبه القبول طالعه شوية par rapport les autres pays. هذه حاجة الاولى. من بعد تقول لي كاين اللي يقول لي باللي يا ودي صح ندفع فنلند، mais كون ندفع فنلند انا دروك كي من فنلند كي ندير بها نروح لفرنسا ومنا. خاوتي، فيزا شنغن تدخل 32 دولة تابعه لل espace Schengen، الفضاء شنغن، on est bien d'accord لهنايا؟ c'est-à-dire تعلق فيزا تاع فنلند تروح بها لفرنسا، اسبانيا، ايطاليا، الالمان. تعلق فيزا تاع مالطا كذلك، تعلق فيزا تاع ايسلندا تروح بها normal. راك فاهمني ولا لا؟ ça fait un an l'Islande كانت شابه، درت لكم فيديو قلت لكم ديروا فيزا l'Islande، puisque ولاو خطره خطره درت traitement تاع ناس، خمسة تاع صحاب داروا فيزا ايسلاند، رفدوا كاع الفيزا direct عليها sur place. درت لكم فيديو عليها وقلت لكم l'Islande راهي مليحة بزاف، mais finalement انحرقت l'Islande. علاش انحرقت خاوتي؟ انحرقت خاطر الناس ما ولاتش تروح l'Islande، ولا تعلق الفيزا تاع l'Islande خاوتي وتروح direct لفرنسا، لاسبانيا. راكم فاهمين les pays اللي نبغوهم حنايا العرب. c'est bon، هنا بغيت نفهمكم خاوتي باللي ماشي obligé، ماشي obligé، ماشي obligé رفدت فيزا تاع بلاد بعيده، فنلند ولا الدنمارك ولا نرويج ولا مالطا. مالطا تاني جزيره، راك فاهم؟ مالطا عندها واحد 2 mois، قلت لكم دفعوا مالطا. donc الناس يجوا عندي يقولوا لي دروك انا مالطا من ندفع فيها، كي ندير باش نروح وطياره ومنا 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 ومنا. الفيزا تاع مالطا خوتي كي ترفدها تروح بها direct لفرنسا، بها منا من الجزائر لفرنسا، اسبانيا. mais كاين مشكل، المشكل اللي هو كي تعاود تدفع لهذيك الدولة اللي عطاتك au début ما تعاودش تزيد تعطيك الفيزا، خاطش تقول لك عطيتك فيزا وما جيش عندي. هو علاه يعطيك الفيزا؟ هو يعطيك فيزا باش يطلع l'économie تاع البلاد تاعك، puisque bon tourisme، راك فاهم ولا؟ تفطر، تتقهوى، تتعشى، تبات، تخلص l'hôtel، et cetera et cetera، تدي معاك les cadeaux، تشري منا، اقتصاد تاع بلاده يطلع، tu vois ولا لا؟ هذه هي خاوتي. سما ما تزيدش تزيد تسقسيني وتقول لي يا ودي انا دروك بين ندفع فنلند. روح direct الى كمعول تحرك صح. وكاين الناس اللي تقول لها ودي الا علقت فيزا تاع مالطا روح direct لاسبانيا، يقول لي يا ودي بصح كون يقبضوني تما وفي l'aéroport ويديروا لي مشكل ويقولوا لي كيفاه نتايا وكيف راك جاي اسبانيا وعندك فيزا تاع الاخر. هذه ما يقولوها لكش خويا. وباش éviter كاع، كاين ناس موسوسين، vraiment كاين ناس موسوسين، باش éviter كاع هاد المشاكل وت éviter وتريح راسك وكاع، par exemple علقت فيزا تاع مالطا، فيزا تاع la Finlande، علقت فيزا تاع par exemple la Hongrie، la Hongrie هي مليحة pour le moment، علقت فيزا تاع la Hongrie، d'accord، قلع direct لاسبانيا par bateau خويا، ما تروحش par avion، روح par bateau، d'accord. كاع الا قبضك ال paviste في اسبانيا ما غاديش يجيب عليك، هو غادي cacher لك وتفوت، صدقني. بصح كاع الا سقساك قول له انا le rêve تاعي باش نفواياجي par bateau، انا جيت par bateau، j'ai exaucé mon rêve، حققت le rêve تاعي، ودروك غادي منا من اسبانيا غادي نبات ليلة ونقلع لهذيك البلاد اللي عطاتك فيزا. par exemple تدفعت la Hongrie عطاتك فيزا، روح لاسبانيا par bateau، انزل، الى هضر معاك قول له ودي غادي نبات لهنايا نهار و le rêve تاعي كان voyager par bateau، غادي نبات هنا نهار في اسبانيا والغدوه نقلع la Hongrie par avion خاوتي. en plus de ça كاين الناس اللي ما راهمش باغيين يحرقوا رواحهم، راك فاهم ولا لا؟ سما بلاد مي تعطيه فيزا ماش باغي يخسر معاها. هنا اش دير؟ تما les vols رخاص، تما قادر déplacer من مالطا حتى لفرنسا، déplacer ب 30 اورو، 50 اورو، 60 اورو، راك فاهم ولا لا؟ مبلغ un prix symbolique، مبلغ رمزي، un prix symbolique، déplacer normal. هما عندهم les vols رخاص، surtout هذيك compagnie Ryanair. Ryanair كاع تعرفوها خوتي، قادر تركب ب 10 اورو، 8 اورو، كاين اللي بي اللي 10 اورو، 8 اورو ب Ryanair. ما تحكمهاش كيما هنا في الجزائر، باغي déplacer من وهران ل Alger يقول لك مليون و800، 2 ملايين vol، راك فاهم ولا لا؟ هذه هي خوتي. وش باغي نقول لكم، مرحبا بكم. traitement dossier، réservation d'hôtel، télex، formulaire، plan de voyage، اللي خاصها rendez-vous تاع n'importe quel pays Schengen مرحبا به، à part l'Espagne خوتي وفرنسا اللي مانيش نخدمهم، c'est bon حبستهم خوتي. À part ça اي حاجة تخصك يضرك راسك عيط لي، gonflement de compte، اي حاجة تخصك contactيني في الواتساب، ها هو لهنايا خوتي. واللي يتعاملوا معايا يعرفوا المصداقية تاع الشخص اللي راه يحكي معكم والثقة تاعه. وربي يخليكم les hommes وربي يحفظكم، وهذا حقكم. وكل واحد باذن الله باذن الله باذن الله ان شاء الله هذا العام يحقق له واش راه باغي. والسلام عليكم.